سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. تفاصيل في الرسم رائعة حقا في رسم الجبال والجو الصحراوي. هذه الدقائق سنعيش أجمل دقائق فنية وتفاصيل رائعة بإذن الله. هنرسم طريق وصحراء والصخور، والصحراء رغم أنها صحراء قاسية إلا أن لها سحر حقيقي وأجواء فريدة. هنعيش هذه الأجواء إن شاء الله في هذه الدقائق. تابعوا معايا، بنملأ المساحات اللي حددناها، كل مساحة لوحدها بلونها، وهنضع تفاصيل كثيرة جدا في هذه المساحات وهتظهر بشكل رائع في الدقائق التالية. وفي غضون هذه الدقائق سنرى تفاصيل مهمة جدا لنا كرسامين. هنشوف ازاي بنحدد الصخور وازاي بندي كل صخرة ملامحها، وهنشوف تفاصيل مهمة جدا في وضع الضوء والظل ان شاء الله. لاحظ معايا الآن بنحدد مساحات دوائر مغلقة، كل دايرة من دول صخرة بنحددها عشان تريحنا بعد كده واحنا بنرسم التفاصيل لكل صخرة. بنملأ المساحات بعد ما حددناها بألوان مناسبة، درجات الصخور، البنيات، واللي هندخل فيها ظلال وأضواء بدرجات مختلفة أيضا. تابعوا معي. تحديد مبدئي ورسم ألوان مبدئية، وهنبدأ نملى المساحات التانية، المسطحات الصحراوية دي بشكل مبدئي أيضا. أما التفاصيل والملامح لحظات رائعة هنعيشها بإذن الله، صدقوني عندما أقول لكم ذلك. المساحة التانية دي كمان نملاها، المساحة المسطحة الصحراوية. فاضل معانا الطريق، نملأه بلون مناسب. هو الطريق هو اللي لونه مختلف شوية عن بقية العناصر، باللون الرصاصي الموف. ما نملأ الطريق، وتلاحظ ان انا وضعت الظل على يمينك في الطريق هنا، وبقية الطريق هنسيبه مضيء. ودايما لو تفتكروا بنقول ان الظل يعني البرودة، والبرودة يعني الألوان السماوي اللي فيها الأزرق والألوان الرصاصي. شوف واحنا بنضع الأماكن اللي فيها ظل زي المنطقة دي، طبعا الشمس على يمنا، فالمنطقة دي فيها ظل الصخور العالية دي، وضعنا اللون الأزرق، لون بارد. طبعا هندمجه لسه، وطبعا الجزئية دي من الطريق أيضا متأثرة بالظل، بنظلل المكان ده لون بارد، في حين إن الأماكن التانية اللي فيها الإضاءة سيبنا فيها ألوان الحرارة، والحرارة يعني البرتقالي، البني، الأحمرات، البنفسجي شوية، وهكذا. بنزود الظل هنا، شفت بنحدد مساحة الظل، وبعد ما ندي الإضاءة العالية في الطريق في هذه الجزئية هيبان المكان ده كأنه مظلل بالفعل.
الإضاءة هنا، أما في الجزئية دي ظلال، وهنبدأ ندي جسور الظل بين كل صخرة والتانية، وجسور الظل بين الصخور والأرضية اللي تحت دي. وهنا بيبدأ التباين، تابع معايا. بنحدد كل صخرة وبندي بالفرشة وهي مليانة باللون الغامق اللي معانا، لون الظل، ونبدأ هنوزع الظل ده تاني هكذا. الظل اللي احنا وضعناه هنوزع منه هكذا. وضعنا العمق، ونطلع من العمق بالظل واحدة واحدة كلما ذهبنا إلى الخارج بالنسبة لكل صخرة على حدة. وزي ما وضعنا الظل هكذا هنضع أيضا الإضاءة. الآن بتتشكل الصخور، تابع معايا. بدأنا بتحديد مساحات الصخور، ثم بعد ذلك ملأنا الصخور بألوان مبدئية، وبعد كده حطينا جسور الظل اللي هي بداية الأعماق وبداية أشد الظل، ووزعنا الظلال زي ما شفنا. بنوزع الألوان هكذا. لسه ما وضعناش إضاءة، هنبدأ ندي الإضاءة في الصخور من فوق ومن ناحية اليمين. بالنسبة للصخور اللي في مواجهة الضوء هنضع الإضاءة علشان نجسد ونجسم كل صخرة لوحدها. شفت الجزئية اللي فوق دي مسطح، بنضيئه هكذا ليشكل معانا ناحية من الصخرة، ناحية مضيئة، في حين الناحية الأخرى اللي هي بعيدة عن الإضاءة مظللة زي ما هي. بنضع اللون وبنوزعه، سواء كان ظل أو إضاءة، ليحدث التنوع اللوني والتدريج اللوني. درجات لونية كثيرة جدا، وإن كانت درجات متقاربة، ولكن بتلاقي في القطعة الواحدة درجات كثيرة من خلال الضوء اللي رايح على الظل ومن الظل اللي رايح على الضوء، فبيدينا تدريج لوني ودرجات كثيرة جدا. هنا بنزود الظل شوية في أصل الصخور من تحت، وبنوزع الظل بهذه الطريقة. لسه طبعا في تفاصيل كتيرة جدا، هي دقائق سريعة ولكن هناك تفاصيل جميلة ورائعة. الآن بندي طبعا الصحراء وتراب الصحراء والصخور والطوب والحصو الصغير بفرشة منتفشة. بندي الضربات زي ما احنا شايفين كده، علشان كل ضربة من دول هنضع عليها إضاءة، لمسة إضاءة، فتظهر وكأنها صخور وطوب كثير جدا، الواقعية اللي احنا بنشوفها في مثل هذه الأجواء. شوف الإضاءة، هنختار الأماكن المواجهة للضوء وهنزودها باللون الحرارة، اللي فيه اللون حرارة يعني برتقالي يعني حمصي، الألوان اللي فيها البنيات. هنزود الإضاءة في بعض الأوجه الصخرية دي، هتديك مجسم رائع زي ما احنا شايفين. الآن الملامح بتتولد، الآن نتابع ونشوف كيفية وضع هذه الملامح وهي تولد لحظة بلحظة. وعندما نقول ملامح
يعني أضواء وظلال، بنضع أضواء في أماكنها وظلال في أماكنها فيحدث التباين. طبعا القطعة الجبلية القريبة دي بمجرد ما وضعنا إضاءة على أطرافها ظهرت إزاي. وهنا أيضا الإضاءة في كل القطع المواجهة والأجسام والأجزاء والتجسيمات المواجهة للضوء بنضع عليها بالإضاءة زي ما احنا شايفين. نزود الإضاءة في بعض الأماكن المرتفعة اللي عليها الضوء بشكل مباشر هكذا. وطبعا الأجزاء اللي في الظل التانية دي عليها إضاءة برضه، ولكن هتبقى إضاءة خافتة شوية لأنها طبعا مش في مواجهة الضوء. لسه هنرجع لها تاني إن شاء الله. هنا بنزود الإضاءة أكتر. ملامح وتفاصيل واحدة واحدة. شفت الأجزاء دي اللي في الظل دي هتاخد إضاءة برضه، ولكن إيه مناسبة هكذا. إضاءة في الظل مخدتش اللون الأبيض الساطع زي الإضاءة التانية اللي هي في المواجهة. والمساحات الفاضية دي فيها مرتفعات ومنخفضات وعشوائية الصحراء باللون البني بدرجات. وضعنا بعض الضربات اللي هنضع عليها بالإضاءة زي ما وضعنا على الجبال كده. شفت الإضاءة على كل طوبة وضعناها هنا. لا، الجزئية دي اللي احنا شغالين فيها دي لسه فيها شغل وتفاصيل رائعة نشوفها مع بعض. هنزود الشقوق شوية بالظل هكذا، ونزود الشقوق. بنضع الشقوق اللي احنا عايزينها في الأماكن اللي احنا عايزينها، ونقسم الصخور، صخور كبيرة صخور صغيرة باللون البني. وضعنا الفواصل هكذا. وطبعا هتظهر أكتر جدا هذه الشقوق وهذه الصخور عندما نضع بالإضاءة على حرف كل صخرة من أعلى كده. هنشوف الكلام ده إن شاء الله الآن، هتلاقي ظهرت بشكل رائع. وهنا أيضا في الأماكن البعيدة أيضا بنضع جسور ظل بين الصخور وبعضها وبين الجبل والأرض، وبنزود الظل في الأماكن العميقة بهذا الشكل. خلي بالك الجسور اللي احنا وضعناها بدأنا نوزع منها تاني. الفرشة وهي مليانة بنضع الأماكن العميقة كلها بشكل مبدئي، وبعد كده بننشف الفرشة وناخد من الظل اللي وضعناه ده ونوزع علشان يكون في تدريج لوني من العمق للخارج. ما يكونش لون شاذ في مكان واحد، لا، في عمق وفي تدريج لوني وتدريج للظل وكذلك تدريج للضوء. المرتفعات سريعا زي ما وضعنا الظل بنضع الآن الإضاءة فتظهر وكأنها مرتفعات ومنخفضات وبيبان ملامحها طبعا. شفت الجزئية اللي احنا وضعنا فيها الظل ظاهرة ازاي كأنها في الظل بالفعل، خصوصا لما نزود الإضاءة في الأماكن المضيئة. وخد بالك معايا يا فنان، هضع الإضاءة على كل حرف هكذا، على كل حرف من أعلى. كل صخرة تاخد ضوءها لوحدها ليحدث هذا التباين الرائع. تقريبا انتهى منظرنا،
وانتهينا من هذه الملامح ووصلنا لنهاية رحلتنا. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا في هذه اللحظات وبهذه اللمسات. وختاما دعواتي لكم جميعا بالتيسير والتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة. وبفكركم في الختام أيضا بالإعجاب دعما لهذا المجهود. بارك الله فيكم وحفظكم، على أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.